أعزائي المشاهدين، كما كتشاهدوا أعزائي هذا مكبر الصوت اللي كيخدم بالبطاريات، وكان عنده مشكل في البطاريات غادي نقوموا بالإصلاح ديالو. يخدم البطاريات كان نو شارج، دابا غنردوه هاد مكبر الصوت غنردوه شارج، فهو فيه شي لي زوبسيون هنايا غادي نخدموهم وغادي نخدموه، فهو غادي نحتاجوه حتى هو. أعزائي المشاهدين، فنبداو كيفاش دابا غادي نقوموا بالإصلاح ديالو والترميم ديالو. بعد ما غادي نردوه جديد غادي نحيدو منه هاد الأوساخ وغادي يولي رائع. فهذا الثمن ديالو 60 درهم، ولكن كان خاسر. بعد ما غادي نقوموا بالاصلاح ديالو غادي يولي واحد مكبر الصوت رائع. غادي تحتاج كما كتشاهدوا الطريقه هذه، هذا هو اللي ديالو غادي نحتاجوه للتكبير ديال الصوت ديالنا في التسجيل. بعد ما عندنا هذا اللي قلنا له هذا الشيء هذا بهذا الابداع هذا، راه رتو كيخدم مع لامبليفيكاتور كما كتشاهدوا، كيخدم مع لامبليفيكاتور بالابداع ديالنا. وردناه كيتشارجا، ها هما كيخدم دابا بهاد البطاريات فقط ديال سامسونج، وكتشارجا باليو اس بي. اعزائي دابا راه كاين لا ضو لا والو، راه مريكان. أعزائي كيفاش نقوموا بالإصلاح ديالو هذا نقولوا بالبطارية، وغادي يولي بعد ما كان عنده يولي اون شارج، يولي مكبر الصوت اون شارج كيتشارج بهالطريقة هذه. بعد ما داروا هاد السلكات مكبر درنا هاد اليوسف كما تشاهدون شارج كما تشاهدون انتم. البوله اللي كاين هنا شعله باللون الاخضر غادي نديروه غادي يولي شعله باللون الاحمر، فكيتشارجا عادي. يعني دخلنا للضو لان البطاريه عندها لي سيركوي هنايا، وعندها لي ديود، وعندها لي ريزيستونس هنايا، فهو باتري كافي ما يمكنش يتفرقع، لان عنده واحد لاكاربير هنايا كتدخل الضوء اللي بغاه هو. كما كتشاهدوا هو كيشارج. ما بقى لنا الا هنايا نديروا له بليس والموان هذا المكان هذا. بعد ما فتحناه وصلحناه ركبنا له الموان هنايا في الرسوم، فالبليس دائما كيكون هنايا في البليس ديال الخدمه اللي غيكون هنايا مع البليس والموان مع عمليه فهي نجحت بهاد مكبر الصوت. وبقى لنا الا دابا نخليو له يلاه اليو اس بي خارجه كيفاش كيسارجي بهالطريقه هذه. اعزائي المشاهدين نخرجوا له نوضعوا البطاريه هنا، وغادي نخرجوا له يو اس بي من هذا المكان هذا. اعزائي المشاهدين، هذا هو الشارج ديالو. دابا غادي نشعلوه
هو الباتريه درنا غير داك الشويه راه تشارجا، فهو درناه شارج اليو اس بي اعزائي. ونصائح ضد هذا الوباء او ضد هذا الفيروس الفتاك القاتل. اعزائي المشاهدين، بعد ما ابدعنا في هذا مكبر الصوت من نوبل الالكترونيه مباشره من بنكزين تاونات، واعزائي السلام عليكم ورحمه الله تعالى